ليان، شنو تبين تصيرين لما تكبرين؟ أبي يصير صالون. شنو تسوين؟ أسوي شعر ناس وهذا وكل شيء. حلاتك، تبي تصيرين كوافيرة؟ عندك صالون اسمه ليان Beauty ولا صالون ليان؟ صالون ليان. وتسوين شعرهم شلون؟ عرف. قولي لي مثال، سوي لي مثال شلون؟ حق فليوة. حقك انت، سوي لي، يلا وريني. أول شيء نسوي كذي، يعني نسوي كذي، بعدين نسوي كذي. كذي وكذي، زين. مساج بالراس حتى. تسوين مساج براس الناس؟ إيه، وحتى بطنهم كذي. تسوين لهم مساج. الله، ان شاء الله يصير عندك صالون كبير. Okay، I love you. تعالوا بالصالوني وراح يصير وايد فلوس. يصير عندك وايد فلوس؟ ايه. زين، بس تسوين شعر، ما تسوين ميك اب؟ بلى. وميك اب بعد؟ ايه، بحط. شنو تحطين لهم؟ اي ميك اب من اي مكان؟ كارما Beauty. كارما Beauty، والله تفهمين. لا، كذي راح يصير عليك طابور يا عمري الجمال. حمرة وهذا انا اعرف شنو. تعرفين تحطين حمرة؟ لما اكبر وهذا كل شيء. يزينك. تدرين شنو سويت لك؟ ايه. بشاميل. ايه، لذيذة، اقوى بشاميل تاكلينها. بس شوكلت، بس ايش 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 ايش. تبدا فلوة تبي تعضني. لا، ما تعضك، تحبك فليوة. حبني؟ ابي حتى لما اكبر ابي يصير لي عندي كلب. اي واحد مثل فليوة؟ ايه، يعني شو. هي فريوة، سميها فليوة. Wait، صغار عندهم stomach بيبيات وبعد الكبار. اثنين كلب. Okay، ليان تبي تغني لكم اغنية حلوة. لو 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 اشيل شلشتاتي خوفتي الكويت ونشتيش بنتين وطننا احب سلطة الكويت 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 الكويت.